إذن أعزائي التلاميذ نكملو السويت ديال الكور ديالنا لي سويت نيميريك. دونك شفنا في بروميير فيديو كيفاش نخدمو لا ريكيرونس. دونك نكملو الكور ديالنا. دونك لا دوزيام شوز اللي خصنا نعرفو شنو كنقصدو بالسويت ماجوري وسويت مينوري. غنحتاجوها بزاف باش نبينو بان واحد السويت راها كونفيرجونس. الوغ شوفو معايا مزيان، سويت ماجوري سويت مينوري كتعني واش متتاليه مكبوره ومتتاليه مصغوره. معاش كنقولو راه واحد السويت راها ماجوري. شوفو معايا مزيان، سي يو ان انفيريور ايكال واحد ام واحد العدد ينتمي لار. اذا كانت عندنا يو ان صغيره وتساوي ام، شوفوا معايا مزيان، اون دي كو نقول اون دي كو يو ان اي ماجوري باغ ام. وإلا كانت عندنا يو ان supérieur égal à m, on dit que un est minoré par m. شوفوا معايا مزيان، نعطيكم واحد اكزامبل. الا كانت عندكم مثلا un inférieur à 1، الوغ كيفاش دايره يو ان ماجوري ولا مينوري؟ شوفوا معايا مزيان، ضروري خصكم تضبطوا هادشي. كانت عندكم يو ان انفيريور 1 كنقولوا الوغ يو ان مالها هي ماجوري باغ 1. مثلا عندكم يو ان في شي اكزرسيس يو ان سوبيريور ايكال ا 2، كنقولوا الوغ يو ان مالها هي مينوري باغ 2. دونك ضروري تعرفوا الفرق ما بين ماجوري ومينوري. هادو خوش، ماشي الماجوري تردوها مينوري ومينوري تردوها ماجوري. عندكم يو ان انفيريور ايكال ام كنقولوا ام ماجوري باغ ام، كانت العكس كتكون مينوري باغ ام. مزيان، دونك دابا نوريكم فاش نستخدموا هاد المينوري ولا مونوطوني. دونك التخوازيام شوز اللي خصنا نعرفو لا مونوطوني دون سويت. اش كنقصدو بلا مونوطوني؟ يعني واش كرواسونت ولا ديكرواسونت. شوفوا معايا مزيان كيفاش كنبينوا بان واحد المتتاليه راها تزايديه ولا تناقصيه. باش نبين واحد المتتاليه راها تزايديه ولا تناقصيه يكفي انني نحسب واحد المقدار رياضي هو اللي كيبين ليا. شوفوا معايا مزيان، سي يو ان بلس 1 موان يو ان. دونك باش نبين لا مونوطوني ديال السويت كخصني نحسب يو ان بلس 1 موان يو ان. دونك الا حسبت يو ان بلس 1 موان يو ان خرجت ليا سوبيريور ايكال 0، اش كنقول؟ نقول الوغ يو ان مالها كرواسونت ولا ديكرواسونت؟ الوغ هي كرواسونت. حسبت مثلا يو ان بلس 1 موان يو ان ولقيتها صغر من صفر، اش كنقول؟ الوغ يو ان هي ديكرواسونت. دونك الا قالوا لكم مونطري كو او ان مثلا اي كرواسونت، شنو غديروا؟ قال لكم مونطري يعني تحسب يو ان بلس 1 موان يو ان، غتحسبها وبقى تاثر غادي تحسبها، توحد المقام كذا كذا حتى تخرج لك حتى الاخر وتاثر داكشي اللي خرج لك خص يكون كبر من صفر. خرجت لك كبر من صفر ها كرواسونت. درتي يو ان بلس 1 موان يو ان بقيتي كتحسبها بستي، درتي مجموعه من لي زوبيراسيون حتى خرجت لك في الاخر اثرتيها خرجت صغر من صفر، الوغ راه يو ان راها ديكرواسونت. دونك الا هضروا لكم على لا مونوطوني اش كيقصدوا بلا مونوطوني؟ يعني واش تزايديه ولا تناقصيه. دابا ندير واحد نديرو دي زيكزامبل بطبيعه الحال باش تفهموا مزيان. الوغ اعزائي التلاميذ ناخذ واحد ليكزامبل باش نبينو لا مونوطوني دين سويت. عطاونا واحد ليكزامبل بطبيعه الحال. هاد لي زيكزامبل كناخذهم من دي زيكزيرسيس من الامتحانات الوطنيه. عطاوكم في هذا الامتحان يو 0 ايكال 2 يو ان بلس 1 ايكال 1 sur 5 يو ان بلس 4 sur 5. طبعا هكا كسوا ان ابارتيان ان. بروميير كيسيون كانت مونطري كو يو ان سوبيريور ا 1. دونك هذا الريكيرونس ما غاديش نخدم هذا، ديجا وريتكم كيفاش تحسبوه. دونك عندكم يو ان بلس 1 على شكل الفا يو ان بلس بي، الوغ غديروا لونكادرومون تخرج لكم. حنا ما نديروش هادشي، ندوزو ديريكت مونطري كو يو ان اي ديكرواسون. دونك غنطبقوا هاد القاعده اللي تعلمناها دروك. دونك قالوا لي مونطري كو يو ان اي ديكرواسون. دونك شنو قلت لكم؟ بوغ مونطري يو ان اي ديكرواسون ولا كرواسون il suffit de montrer quoi? Il suffit de montrer que un plus 1 moins un est supérieur à 0 pour montrer que un est croissante, ou
انفيريور ايكال زيرو باش نبينوها راه ديكرواسونس. قالوا لنا هما ديكرواسونس، دونك خصني نحسب او ان بلس ان موان او ان، خص تخرج ليا الصغر من زيرو، خصها تخرج ماشي نديرها من الاول صغر من صفر. دونك اش نديرو اون او ان بلس ان موان او ان ايكال يساوي، هذا الشيء نحسبو حتى الاخر خصنا نبينوه صغر من صفر. خرجت لي صغر من صفر راه ديكرواسونس، ماشي ديريكت ديرها صغر من صفر، يعني ما جاوبتش على حتى شي سؤال. دونك او ان بلس ان نعوضوها بالقيمه ديالها اللي هي هذه u n بلس 1 عندكم في المعطيات 1 sur 5 u n بلس 4 sur 5 مالها نقصوا منها u n. مزيان، هادشي بحال المعادلات، بحال عندك 1 على 5 x زائد 4 على 5 ناقص x، دونك اللي فيهم x بوحدهم، دونك اللي فيهم u n كنحسبوهم بوحدهم 1 sur 5 u n. هادشي كنديطاييه مزيان باش كلشي يفهم، حتى التلميذ الضعيف، ما هادشي خصكم ديروه كنا عارفين، ولكن ماشي مشكل. شوفوا معايا مزيان، دونك نوحد المقام هنايا، راه عندي 1 في او ان، 1 على 5 او ان راه هي او ان على 5، راه هي 1 في او ان على 5، 1 في او ان هي او ان، دونك عندكم او ان على 5 ناقص او ان. دونك المقام الموحد شنو غيكون؟ يلا قولوا لي المقام الموحد غيكون هو 5. دونك عندي هنا او ان موان 5 في او ان، 5 او ان بلس 4 sur 5 كيما وريتكم سابقا. الا عندكم ا على بي موان سي توحدوا المقام، كيكون المقام الموحد هو بي، كنخليو ا هنايا موان، هاد الاشاره اللي عندنا كنديرها هنا وكندير بي في سي. كاين اللي مازال كيغلط في هادشي وما خصكمش تغلطوا فيه. شوفوا معايا مزيان، 1 على 5 او ان راه هي او ان على 5، بحال عندك او ان على 5 ناقص او ان، ها حنا وحدنا المقام هنا مزيان. دونك هنا عندنا 5 وهنا 5، دونك المقام الموحد هو 5. دونك او ان موان 4 او ان، او ان موان 4 او ان غتعطيك شنو؟ بحال عندك اكس ناقص 5 اكس، تعطيك موان 4 او ان بلس 4. بيان، بطبيعة الحال كنحسبو او ان بلس 1 موان او ان، هادو راه دي زانديس كتبوهم صغار. شوفوا معايا مزيان، عندي هنا 4 وعندي هنا 4، راه نقدر ندير شي حاجة، نقدر نعمل ب4. دونك الا عملت هنا ب4 شنو تبقى؟ ناقص او ان، ولا عملت ب4 هنا تبقى زائد 1 مقسومة على 5. بيان، علاش انا عملت هنا ب4؟ باش خصني نأطر. شنو قلت لكم؟ هادشي خصو التأطير، دونك فاش عملت هنايا سهلات عليا الامور باش نأطر. ديجا عندي في السؤال واحد او ان سوبيريور ا 1، دونك ساهله باش نأطر هادي، خصني نأطر انا هادشي مزيان. شوفوا معايا مزيان، قلنا كنستخدموا السؤال الاول، قلنا ديجا مونطرينا بان او ان صغر من واحد كبر من واحد، دونك خصني اونكادري هادشي، خصني نأطر هادشي، دونك خصني نأطر بعدا ناقص او ان زائد 1 مزيان. ناقص او ان زائد 1، عندي هنا او ان، دونك من غادي ندير ناقص او ان، ملي غندخل ناقص هنايا خصني حتى هنايا ندخل ناقص مزيان. ضربت هنا في ناقص 1 وهنا في ناقص 1، دونك زدت الناقص هنا والناقص هنا، ولكن في الرياضيات الا زدتي الناقص راه كتبدل لك الاشاره معلم، من داك شغل. دونك خصني نشونجي هذا، كانت اكبر يولي اصغر، كانت اصغر يولي اكبر. دونك غنزيد شنو؟ غنزيد 1 ناقص او ان، زدت هنايا 1، دونك حتى هنايا خصني نزيد 1 مزيان. ناقص 1 زائد 1 شحال؟ صفر. ناقص 1 زائد 1 صفر. ها حنا اثرت هادشي، شوفوا معايا مزيان، هادشي لقيتو نيجاتيف. الا ضربتو في 4 على 5، ضربت هنا في 4 على 5، حتى هنا خصني نضرب في 4 على 5، 4 على 5 في صفر غتبقى صفر. شنو كتلاحظوا؟ هادي شنو هي؟ هادي راه هي هادي، وشنو هي هادي؟ هي او ان. كيبانش واقيلا. دونك شوفوا معايا مزيان، قلنا اطرنا، نحاولوا ناطروا هذا الشيء. ناقص او ان بلس 1، ديجا عندي او ان سوبيريور ا 1 مونطريتو في الريكيرونس، خصني ناطر هذا الشيء. دونك دخلت الناقص هنا، خصني دخلت الناقص هنا، الناقص هنا، ولكن خصني نقلب الرمز. دائما انا ضربت في الناقص كنقلب الرمز، كانت اصغر تولي اكبر، اكبر تولي اصغر. دونك غنزيدو 1، زدت 1 هنايا، خصني نزيد حتى هنا 1، ناقص 1 زائد 1 0، ونضربو في 4 على 5. ضربت في 4 على 5 هذا الشيء، خص حتى هنا نضرب في 4 على 5، 4 على 5 في صفر هي صفر. الوغ شنو هو هذا الشيء؟ راه هو او ان بلس 1 موان او ان، كيفاش داير؟ انفيريور ا زيرو. الوغ شنو؟ الوغ او ان شنو قال لكم الدرس؟ الا كانت او ان بلس 1 موان او ان انفيريور ايكال زيرو، الوغ او ان هي ديكرواسونت. هادشي اللي بينا هنايا، الوغ او ان هي ديكرواسونت.
وحنا بيناها. دونك كنظن الامور جد واضحه. دونك الا قال لك مونطري كو ان ماجوري ولا مينوري، يكفي تحسب ليا يو ان بلس 1 موان يو ان. يو ان بلس 1 راه ديجا عندك في المعطيات كيعطيوها لك، يكفي تنقص منها يو ان وتوحد المقام حتى الاخر وتعمل بشي حاجه اللي كانت باينه مزيان. حنا عملنا بربعه ومن بعد دير لونكادغومون. لونكادغومون مناش كتبدا من داك الريكيرونس من السؤال الاول. اذا اعزائي التلاميذ، من بعد ما شفنا كيفاش نبينو اون سويت راه ماجوري ومينوري وكيفاش نبينو لا مونوطوني دين سويت، كاتريام شوز اللي خصنا نعرفها هاد الجوج فاش نحتاجهم. مثلا في واحد السؤال اخر كنلاحظوه كنصادفوه في الامتحانات كيقول لك مونطري كو يو ان اي كونفيرجونت. كيفاش نبينو لا كونفيرجونس دون سويت هو اللي غنخدمو دابا. دونك شوفوا معايا مزيان. كاتريام شوز، كاتريام بارتي، لا كريتير دو كونفيرجونس دون سويت. معايش كنقولوا واحد سويت راها كونفيرجونت. شوفوا معايا مزيان. كيقول لنا الدرس اول حاجه tout de suite croissante et majorée شو عندي tout de suite croissante et majorée راها convergente. الا كانت عندي واحد يو ان تزايديه ومكبوره كنقولوا راها convergente. دونك الا كانت عندي يو ان croissante وماجوري باغ ان نومبر ام كنقولوا راها convergente. ولا tout de suite décroissante et minorée حتى هي راها convergente. دونك الا قال لك مونطري كو او ان اي كونفيرجونت يكفي تبين واش او ان كرواسونت و ماجوري او بيان ديكرواسونت و مينوري. دونك ما خصكش دير كرواسونت و مينوري. دونك كرواسونت و ماجوري باش تبين او ان اي كونفيرجونت خصك تبينها كرواسونت و ماجوري ولا ديكرواسونت و مينوري. باش تفهموا مزيان نحاولوا نديروا شي اكزامبل. شوفوا معايا مزيان نلخصوا هادشي. او ان convergence سي شنو اول حاجه او ان كرواسونس بلس او ان ماجوري ولا تبين او ان décroissance plus un خصك تبين décroissance minorée مزيان. الوغ باش تبين او ان كونفيرجونس خصك تبين كرواسونس ماجوري ولا ديكرواسونس و مينوري. دونك باش نزيدو نفهمو مزيان ناخدو واحد ليكزامبل. دونك ديما لي زيكزامبل كيوضحوا لينا الامور. ناخدو واحد ليكزامبل بطبيعه الحال من واحد ليكزامان. واحد ليكزامان قالوا لنا on considère une suite numérique définie par U0 égale à 11, UN plus 3 est égal à 10 sur 11 UN. مزيان quel que soit n appartient n. أول سؤال قالوا لنا montrer que UN supérieur ou inférieur à 2. هذا بالريكيرونس راه وريتكم كيفاش تخدموها. دونك والدوزيام كيسيون قالوا لك مونطري كو او ان اي ماجوري. تروازيام كيسيون قالوا لنا ديدوير كو UN est convergente. Alors donc السؤال الاول راه بالريكيرونس بطبيعة الحال ما نخدموش. السؤال الثاني قال لك مونطري كو او ان اي ماجوري. دونك نحاول نخدموها من هنايا. دونك من الدوزيام كيسيون دونك نبينو بان او ان اي ماجوري. دونك شنو قلت لكم باش تبينوها ماجوري ولا مينوري il suffit de calculer او ان بلس 1 موان او ان. دونك نحسبوا هادشي ونأطروه. كيفاش خصو يكون؟ قال لك ماجوري خص يخرج لنا هادشي كبر من صفر.
شوفوا معايا مزيان. او ان بلس ان كنعوضها هنايا هي 10 على 11 او ان بلس 12 سور 11. هادي هي او ان بلس ان. نقصو لنا او ان بحال عندكم هنا اكس كما قلت لكم اللي فيهم او ان بوحدهم، دونك نوحدو المقام 10 على 11 او ان موان او ان غتخرج ليا هي 10 او ان موان 11 او ان على 11. المقام الموحد هنا هو 11 زائد 12 على 11 غتخرج لكم 10 او ان ناقص 11 او ان هي موان او ان بلس 12 سور 11. هذه هي او ان بلس 1 موان او ان. هادشي اللي خرج لينا. نحاولوا نأطروه. دونك كما قلت لكم في التأطير باش نأطروا داكشي ضروري كنمشيو نشوفوا داك السؤال ديال الريكيرونس. قلنا في الريكيرونس مونطري او ان انفيريور ايكال ا 2. دونك من هاد ديال الريكيرونس كنبداو التأطير ديالنا باش نأطروا هادشي. دونك قلنا شنو او ان انفيريور ا 2. دونك دابخي الكيسيون الاولى. دونك نحاول نأطر هادشي. شنو عندي هنايا؟ عندي 11 موجب، دونك يكفي نأطر هادشي. دونك عندي ناقص او ان. دونك الا دخلت ناقص او ان هنايا ياك قلت لكم ندخلو حتى ناقص او، درت الناقص هنا حتى هنا ندير الناقص، ولكن شنو قلت لكم كنبدلو الرمز. بيان انا اطرت ناقص او ان ولكن عندي زائد 12. دونك ناقص او ان نزيد 12 هنايا حتى هنا نزيد 12. ناقص 12 زائد 12 تعطيني زيرو. بيان دونك انا بينت هذا المقام البسط راه كبر من زيرو. دونك الا قسمتو على عدد موجب هذا عدد موجب قسمتيه على 11 يبقى عدد موجب. الوغ هادشي بيناه بانه كبر من صفر. دونك الا نديرو الوغ شنو هو بعدا هادشي راه هو او ان بلس 1 موان او ان كبر من صفر. وهذا يعني بان او ان اي ماجوري. احنا بيناها ماجوري. وشنو هو تروازيام كيسيون قالنا ديدوير كو او ان اي كونفيرجونس. شنو قلت لكم في لا كونفيرجونس؟ باش نبينو او ان كونفيرجونس كونفيرجونت خصني جوج الحوايج، يا نبينها ديكرواسونت و مينوري او بيان او ان كرواسونت و ماجوري. دونك قالوا لي بين هنا ماجوري، دونك خصني نبينها ماجوري او ماشي ماجوري. شوفوا معايا مزيان او ان اي كرواسونت. ركزوا معايا مزيان. درت هنا اي ماجوري. دونك نحسبوا او ان بلس 1 موان او ان كبر من صفر. هذا يعني بان او ان اي كرواسونت ماشي ماجوري. دونك عفوا شوفوا معايا مزيان. تروازيام كيسيون. دونك في التروازيام كيسيون مطلوب منا نبينوها كونفيرجونت. كيفاش غنديرو الكونفيرجونس؟ شوفوا معايا مزيان. في التروازيام كيسيون كنديرو قلنا او ان كيفاش دايره اي كرواسون. مزيان بيناها تزايديه. ها الشرط الاول. دونك الكونفيرجونس فيها جوج شروط، خصك تبينها كرواسونت و ماجوري. كيفاش نبينوها ماجوري؟ لي قلنا دابخي بروميير كيسيون شنو عندنا؟ او ان صغر من 12 ياك. عندنا او ان صغر من 12. قلنا او ان انفيريور ا 2. هذا شنو كيعني؟ شنو قلت لكم في الدرس السابق؟ الا كانت او ان صغر من شي عدد، كانت او ان صغر من شي عدد كنقولوا بان او ان اي ماجوري باغ داك العدد اللي هنايا. دونك شوفوا معايا مزيان. عندنا او ان انفيريور ا 2. دونك او ان مالها ماجوري ولا مينوري؟ لا ماجوري باغ 2. دونك شوفوا معايا مزيان. عندي او ان كرواسونت و ماجوري، الوغ راها كونفيرجونس. انا بينتها بانها كرواسونت و ماجوري. دونك او ان اي كونفيرجونت. الوغ او ان est une suite convergente. انا بينت لا كريتير ديال الكونفيرجونس. كون كانوا قالوا لي مثلا ديكرواسونس نبينو هذيك كرواسونس، كنبينو هذيك كرواسونس ونقلبوا على ديما كنمشيو لداك السؤال ديال الاول ديال الترجع. هنا كنبينو واش ماجوري ولا مينوري. دونك عندكم اصغر من 12 صغر من شي عدد كنقولوا او ان ماجوري باغ هذاك لو نومبر اللي هنا. كانت عندك او ان سوبيريور لشي عدد كنقولوا بان او ان مينوري باغ داك لو نومبر اللي كاين هنايا.
الوغ هادو اسئله 100% كاينين كتلقاوهم في التمارين. دونك السؤال الاول لا ريكورونس، الثاني لا مونوتوني، الثالث لا كريتير دو كونفيرجونس، زيد من بعد كيقولوا لك تبينها واش جيومتريك ولا اريثميتيك. دابا نديرو هاد البارتي ديال الدرس. من بعد كيطلب منك تكتب ليا في ان ولا يو ان بدلاله ان. من بعد كيطلب منك لا ليميت، اخر حاجه لا ليميت. ومن بعد كيقول لك تحسب ليا لا سوم ديال لي تيرم ديال شي سويت. هادشي كامل غنشوفوه في الفيديوهات اللي جايين. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.